السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب دايما تكونوا طيبين، ويا رب تكونوا فرحانين ومبسوطين، ويديم علينا يا رب وعليكم نعمة وحمده، ويديم علينا يا رب الايام الحلوة اللي احنا فيها. ايام حلوة قوي يا بنات. انا عايزة اقول لكم ان انا شم ريحة الجنة، والله انا شم كده، حتى الهواء طيب كده، يعني في ريحة كده رمضان انا بحسها، بتبقى ريحة صفا، يعني ريحة صفاء وريحة طمأنينة كده، بتبقى ريحة حلوة قوي. مش عارفة، يعني الأيام دي بصراحة ما بتتعوضش والله. أنا فرحانة جدا فرحانة جدا بيها، والأيام دي أكتر أيام في السنة بتبقى نفسيتي حلوة. ببقى هادية شوية، ببقى يعني مش دايما بتعصب، يعني مش كتير بتعصب، بعرف أتحكم في نفسي وفي أعصابي شوية. فهي ايام بصراحة من احلى ايام السنة، وايام كده بحسها ان ربنا بينزلها علينا، بتبقى زي كده اللي هو ايه، دفعة كده، دفعة تخلينا نكمل. فاهمين؟ بس انا والله العظيم ليا عتب يعني كبير عليكم، او مش عليكم، على كل ام. يعني انا النهاردة شفت، رحت الجامع صليت. انا بحكي لكم موقف انا تعرضت له، يعني فعلا موقف زعلني جدا جدا جدا، وموقف حسسني بالقهر ومصيبة كده، يكاد يكون ان المصيبة دي، يعني انا في امهات كتير متغافلة عنها والله. فانا حبيت ان انا اطلع اقول لكم على طول، علشان تاخدوا بالكم، يا كل ام ويا كل اب ويا كل مسؤول، خدوا بالكم. والله انا بحس ان اولادنا واطفالنا دول يا حسنات ماشيه لينا على الارض، يا سيئات. يعني انا اقول لكم الموقف علشان ايه تبقوا فاهميني انا بتكلم في ايه. طبعا فطرت المغرب، وصليت العشاء، ورحت صليت التراويح. رحت دخلت الجامع عشان اصلي التراويح عادي جدا. لقيت 3 شابات كده واقفين حلوين بيصلوا، فوقفت جنبهم وقلت الله اكبر ودخلت في الصلاة. 3 شابات اللي جنبي دول يا بنات، يعني كانوا مثلا حركة 14 15 سنة، حاجة زي كده، و12 مثلا كده يعني. قلت الله اكبر ورحت دخلت في الصلاة. وبعد كده يا بنات، يعني عايزه اقول لك ان انا شفت حاجات والله العظيم تخلي الانسان يصعق. فاهمي؟ انا واقسم بالله انا مش ببالغ اني بقولك تخلي فعلا الانسان يصعق. انا جنب البنوته اموره كده، ولابسه ازدال وحلو، الله يهديها يا رب من عنده. لابسه ازدال كده ومحتشمه، يعني ازدال صلاه وكل حاجه. بس عايزه اقولك ان يعني صلاتها خطأ جدا، فيها حاجات غلط جدا. قالت الله اكبر، رفعت ايديها، وبعد كده حطت ايديها على صدرها. ببص لقيتها حاطه الشمال على اليمين، مش اليمين على الشمال. طبعا كان في امهات جايبه اطفالها، فلو سمعت صوت حد من الاطفال، يعني هي واقفه عامله كده وبتصلي، ولو طفل مثلا اتحرك ولا كده، تعمل كده، تبص عليه وتحود ايدها كده راسها عشان تبص عليه. البنت اللي جنبها تعمل لها ازاي، تغمزها كده بدراعها، اللي هو ايه يعني، ايه فوق، يعني ما تسرحيش مع انا كل الكلام ده غلط. يعني كل الكلام ده ان دل على شيء يدل ان البنوته الحلوه دي ما صلتش قدام مامتها. ان ما فيش حد قال لها ان لا، ده انت مش ده اللي بتعمليه مش مبطلات الصلاه، هو اصلا ما فيش صلاه، مفيش صلاة. عايزة اقولك تعمل كده، بتعمل لابسة طرحة، فكل شوية تعملها كده. اعذركم، يعني انا ما يعني مش عارفة اقولها لكم ازاي، يعني مناخيرها مش نظيفة. يعني هو اصلا من مبادئ الوضوء ان احنا بنتوضى، ولما بنتوضى بنستنشق، عشان مناخيرنا لازم بقنا يبقى نضيف، لازم مناخيرنا تبقى نضيفة. يعني وكل شوية تبص يمين تبص شمال، تتحرك، تنزل ايدها ترفع ايدها. انا يعني حاجات كده شفتها، زعلتني والله، زعلتني جدا.
يا على طب فين مامتك، طب فين باباكي، طب ازاي ما صليتيش قدام مامتك وشافت اللي انت بتعمليه، ازاي ما فيش بابا جه قعد معاكي وقالك ان في حاجات بتبطل الصلاة ما ينفعش ان احنا نعملها، ازاي ما فيش حد قال لها ان لازم نحترم الصلاة لما نيجي نصلي، تبقى عينينا موضع السجود وما تتحركش، آه، ازاي كل الحاجات دي، ازاي ما حدش قالها ان انتي لما تيجي بتصلي بتتوضي، ولما بتتوضي بتنضفي كل منطقة في جسمك وكل حاجة في جسمك، ازاي؟ خدوا بالكم والله العظيم، يعني كي يكون ان انا بحكي لكم الموضوع انتوا ممكن يجي على ودانكم تافه شويه، بس والله العظيم دي مصيبه، انا شايفاها ان دي مصيبه، مصيبه جدا، مصيبه لما تبقى بنوته من 12 ل 15 سنه بتصلي والافعال دي كلها بتحصل منها في الصلاه، معنى كده ان البنوته دي ما صلتش، يعني ايه لغايه 12 13 سنه بنتي ما تصليش، ما اشوفهاش بتصلي ازاي؟ طب دي بعد كده انا مستنيه منها ايه؟ مستنيه حياتها تبقى ازاي؟ مستنيه ذريتها تبقى ازاي؟ مستنيه اخد حسنات جاريه زي بعد انا مموت بقى، بنتي لو طلعت كده انا فين الحسنات الجاريه؟ احنا طبعا خلينا متفقين ان الدنيا نسايه، يعني انا لما اموت بنتي هتتجوز وهتخلف وهتعيش حياتها، بس انا الحسنات الجاريه هتجيلي منها عن طريق ايه؟ ممكن تنسى، او ممكن ما تفتكرش ان هي تتصدق على روحي مثلا، او تدعيلي او والدنيا تلاهي تمام. لكن احنا الحاجات الجارية، الحسنات الجارية دي بناخدها من ايه؟ بناخدها من فاتحة قريتيها حفظتيها لابنك فقالها في صلاة، او حفظها لابنه، فدي حسنات جارية منه ومن ابنه ومن ابن ابنه ومن ابن ابنه، دي حسنات جارية ليكي وانتي في قبرك، انتي ما عملتش حاجة، انتي في قبرك تمام. حسنات جارية لما بنتي، وخاصة ان انا بتكلم على البنات، والله عارفين الزعل الكبير اللي اصابني ان هي بنوتة مش ولد. يعني ايه بنوتة؟ يعني مش يعني البنوتة دي هتربي اجيال، يعني البنوتة دي هتخلف ومش هتعلم بنتها يعني ايه صلاة، مش هتعلم بنتها مبطلات الصلاة، مش هتعلم بنتها التضرع والخشوع في الصلاة زي ما هي ما اتعلمتش. فكل الذريات اللي جايه دي، وطبعا بنتها مش هتعلم بنتها، وبنتها مش هتعلم بنتها، وهرول مجرة. فانا زعلت قوي والله العظيم، ويعني قلت ان انا لازم احكي لكم عن الموقف ده، يشهد الله عليا اني اقسم بالله ما قصدي اغتابها او انم عليها او اي حاجه انتوا ما تعرفوهاش، بس انا يعني انا حبيت اوصل لكم الصوره اللي انا حسيتها، حبيت ان انا اقول لكم خدوا بالكم، اوعوا يا بنات، اوعوا ان انتم ما تاخدوش بالكم من الحته دي او متغافلين عنها. عندك بنوتك قوليها تعالي صلي، خليها تصلي قدامك، عينك عليها، حتى لو هي بتتضايق ان انت بتراقبيها انت كانك مش شايفاها، عينك عليها بتقول ايه في الصلاه، عينك عليها بتعمل ايه حركاتها، نظرة عينيها فين، اتجاه وشها فين، بتركع ايديها معمولة ازاي، بتقول الله اكبر وايديها بتوصل لفين. يا بنات خدوا بالكم، خدوا بالكم والله العظيم، دي حاجات تكاد تكون بسيطة في وجهة، يعني من وجهة نظر الناس، لكن هي فعلا صعبة، صعبة خالص، لان دي اجيال، وزي ما قلت لك دي حاجات هتحتسب ليكي بالخير او بالشر. فاحنا برضو مش حمل ان احنا وحاجة تزعل، حاجة تزعل قوي. خدوا بالكم، خدوا بالكم بالله عليكم، ولادكم امانه يا ربي والله العظيم، الله يحفظهم ويقر علينا نبيهم، يعني هم دول ادخرنا في الدنيا، يعني احنا مفيش، لكل ام عارفه واخده بالها ان خلاص ده ادخرها، هو ده سلاحها قدام الله ان هي تدافع بيها عن نفسها. يعني وبرضو ادعوا كل اللي يشوي، بالله عليكم، حلفتكم بالله انا مش هقول لكم اضغطوا لايك، ومش هقول لكم اشتركوا في القناه، بس والله العظيم انا كل اللي فارق معايا لا تضغط لايك ولا تشترك في القناه ولا تعملوا مشاركه ولا تعمل اي حاجه، بس ادعي لها بظهر الغيب ان ربنا يهديها وينور بصيرتها وتتعلم، يعني ربنا يرزقها باللي يعلمها، سواء امها سواء فيديو سواء من اي حد، ان تتعلم الصلاة الصحيحة، وان ربنا يهديها يا رب وتبقى قدوة جميلة لعيالها وعيال عيالها والأم ذات نفسها اللي سابتها كده. الله يهديها يا رب
يلا بس انا حبيت اقول لكم كده، لان انا بصراحه من ساعه ما شفت الموقف ده وانا زعلانه قوي، بصراحه زعلانه خالص. وعايزه امسك كل واحده في الشارع اقولها خدي بالك، خدي بالك عشان النتيجه ما تكونش كده. خدي بالك علشان انت ممكن في حاجات بتبقي مشغوله، وحاجات ممكن امها على فكره تقول لها طب صلي، يلا صلي، فتقول لها ايوه انا داخله الاوضه صلي، تصلي ومامتها مش شايفاها، مش بتراقبها. الحمد لله على كل شيء، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، وانا اسفه ان انا طلعت لكم بطاقه سلبيه كده. بس خدوا بالكم والله يا بنات، بالله عليكم خدوا بالكم، ولادكم امانه في ايديكم يا ربي، وربنا يحفظهم ويجعلهم يا رب دايما. ادعوا لهم ان ربنا يجعلهم من الصالحين، ويمن عليهم بحفظ كتابه، ويحسن خلقهم كما حسن خلقهم. وادعي لهم كتير، ادعي لهم كتير، يعني ربنا يخليهم ويبارك فيهم وفي عمرهم. استودعوهم عند ربنا، دايما خلي في لسانك على طول اللهم اني استودعك اولادي احفظهم بعينك الذي لا تنام، اللهم لا تريني فيهم بأس يبكيني، اللهم لا تريني فيهم اي مكروه يا الله. بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.